ودقنه هيك وكتير أسود. كان لابس بدلة من نفس اللي بيطلع على التلفزيون تبع الأمن العام. كانت واقفة كمان سيارة للأمن العام وراهم. كانوا كتير كتار، كانوا فوق 30 40 واحد. تابعني هبة، بنوقف حبيبتي. منيح. رح تضلك منيح ان شاء الله. انت قدوتنا هو، ما فيك تضعفي. شو صار معك يا هبة؟ كنا بالبيت، بيتنا بالرخ. قام قالوا لنا انه فاتوا البدو على الرحى مشان نطلع بسرعة من البيت. قام بيي ما كان يخلينا، طلعنا إلي ولخيي، ما كان يخلينا معه بالبيت. إلي ولخيي، مرت خالي وولادها اثنين، وأمه لرفيق خيي كمان ولادها اثنين. طلعنا على أساس بدنا نروح لعند دار جدي عبكة، نقعد عندهم عبين ما يهدى الوضع. قام بس وصلنا على دوار الكوم، كانوا واقفين لنا. قام وقف خيي السيارة لمنه هو يحكي معه. قام قال له معك سلاح؟ نحن ما كان معنا أي شيء. قال له خيي لا. قام اطلع على السيارة بس شافنا إنه معه نسوان. قام قال له لخيي انزل انت واترك نسوان بالسيارة. قام خيي ما قبل، قفل بواب السيارة ومشي فيها بعيد عنهم. ما قربنا عليهم وما كان معنا شيء. نحن مشينا فيش 20 متر، نزلوا فينا رصاص. ضلوا يقاوصوا الكل واحد، وصاروا يعيطوا الله أكبر، وقتلناهم هدول خنازير دروز.